السلام عليكم شيرات، كي راكم دايرين؟ مرحبا بكم، ان شاء الله تكونوا بخير وبصحه جيده. اليوم جبت لكم وصفه تاع الريح، تاع الكحه، تاع الرابو، اللي عنده ازماتيك، اللي عنده كل شيء. هذه الوصفه غادي نشوفوها، اللي جربها ما غاديش يندم فيها، ما تضره ما والو. وصفه شابه. هنا راه عندي الحبالي، راني شاريه الحبالي ولا القشره ولا مش عارف، كل واحد كيفاش يقولها. الحره اليابسه هكا غادي نحلها، هي تنباع كيما هكا في الخيط. هكا نحلها ونزيد. انا شيت زوج ضربه واحده، خاطش هذا يقعد، ما تخافوش، يقعد على العام وما يضيعش. كيكون في بقال تاع الزاج، وكاع ديروا في البقاله تاع الزاج، ما يضيع ما والو، يقعد العام. وتكون اللي في كحه ولا الرجي ولا حساسيه ولا اي حاجه، شوفوا هذه الوصفه غير جربوها وما تندموش. نعمل شي الحامي، ماشي حامي بزاف، غير شويه هكا باش نقلعوا منها الغبره، ولا راكم عارفين هذاك التراب، هذاك راهي كانت برا. نخلوها واحد 5 دقائق قد ما تنتفخ وتقلع عنها هذيك التراب وهذيك الغبره، نعاودو نشفوها. ودروك هنا راني نشفتها، غادي دروك ما نديروهاش وهي مشمخه، غتكون نديروها وهي مشمخه غتخصنا زيت زيتون نشفوها. نجيبو السربيته هكا ونزيدو بابي ابسوربون هكا باش نشف لنا غايه، باش ما تشمخناش مع زيت الزيتون وتخسر لنا. هادي كي نديروها هكا تنشف هكا، هادي غتقعد العام وما تضيعش. نشفوها غايه الغايه هكا، نشفوها مليح. قلت لكم هذه وصفه مليحه، اللي عنده صدره ضاره ولا وصفه ما شاء الله. انا جربتها نسيها، دايرتها لاولادي، شوفوا زعما نديهم للطبيب. صح نعاونهم بهذه. انا هذه الوصفه تقعد لي على العام، دايره بقاله كبيره وتقعد لي على العام. واللي ما يعرفش هذه الحره، هو التين. نورمالمون التين كاع نعرفه باللغات، هو التين. حنا في بلادنا نقولوا لها الحره، وكل واحد وكيفاش يقول له. هو الحره حنا يبسوها، هذه تاع العوله، يبسوها ويجبدوها كي اللي يجبدها في الناير بزاف. هنايا دروك راني مسحتها مليح مليح باش ما زي قلت لكم ما تخسرناش، خاطش هذه غتبقى لنا على العام، تقعد لك عام وشي في البقاله، ما تضيع ما تخسر، ما طلق ريحه ما والو. ولا كان زيت الزيتون يكون حر، ضمنوه بلي يكون حر، ماشي زيت الزيتون تشروه غير هكا، ولا راكم عارفين زيت الزيتون كاع راه مغشوش دروك، ما كاش اللي يبيع لك زيت الزيتون نيشان. انا حنايا هذا زيت الزيتون اني ضامناته 100%، خاطش تا خويا هو اللي عاصره، أنا عارفاه باللي مضمون 100%. خاطش إلا شريتو زيت الزيتون من برا، أكد لكم باللي كاع زيت الزيتون راه فيه وسطه لا كان فيه يطرو تاع زيت الحرة، راه فيه 2 يطرو تاع الزيت تاع الماكلة. ركزوا لي تاني على الزيت مين تكون حرة، تاني هي اللي تداوي مليح. هنا يعني قطعتها، قلعت لها ديك العود تاعها وقطعتها كاريات، كل حبه قطعتها لها 4. البقاله راهي مغسوله ونشفتها مليح، ما تخلوش قطره تاع الماء فيها. والحره تاني التين راني نشفتها غايه الغايه. ودروك غادي نديرها في البقاله. راني مقطعه هنايا ماشي مقطعه، جايبه 2 سنات تاع الثوم. الثوم يكون جديد، ما يكونش في كونجيلاتور، الثوم يكون جديد. غادي نديروهم معاهم باش يزيد يعطيه واحد البنة، باش شوفوا والله صدقوني هذه الوصفة قلت لك أنا مجربة زعما ماشي غير درتها لكم من راسي ولا. هذه الوصفة مجربة. هاك تشوف الحبة تاع الثوم، راني درت حبة هنايا كبيرة قسمتها على 4، وزدت الحبة الزوجة قسمتها شوية صغيرة قسمتها على 2. الثوم هنايا غادي نديروه غير بلا ما غاديش نخلوه ما غاديش نخلوه معاه. وهنايا زيت الزيتون تشوفوا كي راهي شابة. قلت لكم إلا زيت الزيتون راني ركزوا معايا، ماشي ركزوا معايا سمحوا لي. زيت الزيتون هنايا تكون حرة، خاطش إلا ما كانتش حرة ما كاين اللي ما درنا والو. إلا اللي يشريها يكون مضمون، يكون زعما مضمونة بلي حرة نيشان. هنايا راني بلحتها
وخليتها واحد 4 أيام ولا 5 أيام، ديجا ولادي وكّلتهم منها، خليتها 4 أيام ولا 5 أيام وغادي نقلع هذاك التوم. صاي التوم هنايا طال البنة تاعه وطال ديك صاي طلق البنة تاعه مع جديد وقاطع وكاع، غادي نقلع هادوك الحبات ها هما ها هما كاع اللي درتهم غادي نقلعهم ما نخليهمش. وأنا هاد البقالة كاع ياكلوا منها، كاع ولادي حتى أنا ما كنتش نجم ناكلها الزيت وكاع، بصح من أثرت عليك الكحة وكاع سيرتو الكحة، من تأثر عليك الكحة صدقوني أنا بنتي كانت دير البومبا، وكي درت لها هذه الوصفة شوفوا صدقوني والله لا حبست لها البومبا، عطاني الطبيب البومبا قال لي آفي، كي درت لها هذه الوصفة وماشي غير ما بتسلتي تاني درت لها هذه الوصفة، تاني كانت تكح بالطبيب وكاع وما دار لهم والو، بهذه الوصفة حتى تحسوهم تسمعوهم يكحوا تولي الكحة تروح كاع تولي ما تروحش. هنايا هاكا راني قلت لكم بلي عمرهم مغرف كيما هكا تشوفوا كبيرة مليحة، أعطوهم مغرف في الليل قبل ما يرقدوا، ومغرف مع الصباح مور القهوة، ما غاديش ينجموا ياكلوها الصباح بالزيت وكاع، وين يتقهووا يكملوا عطوهم مغرف واحد أخرى، ولا كلاوكم 2 مغارف هاذيك كاع علامة، عطوهم 2 مغارف صباح و2 مغارف في الليل، الصباح من يشربوا قهوتهم، في الليل من يتعشوا يرقدوا على كداهم في بلايصهم، إن شاء الله تجربوا الوصفة، وصفة مفيدة 100%.